اخطر فساد اكتشفته؟ ملف. ماكو ملف ما بي فساد، لكن مرات الفساد. أخطرهم. اخطر ملف عندما تجد انت الانسان يتاجر في المال وفي الارواح، سرقه اموال وقتل الارواح. شلون يعني؟ يعني مثل ما صارت عندنا في مادة الحنطه، عندما تجد مادة معفره من الحنطة مسمومة يجيبوها يسوقوها، هو سارقها فسارقها وعنده هدر بالمال العام، يسوقها للتجارة وتوزع للمواطنين وهي معفره، بها مادة معفره، هاي المعفره مسمومة، يعني تضر بالمواطن، يعني يصيب المواطن سباق. امراض. okay، ما خاف. يصيب المواطن ما خاف. امراض تتعلق بالاعصاب وبالامعاء وكذلك سرطان وغيرها من الامراض الاخرى بسبب هذا اللعبة الكبيرة. طبعا هذا الملف سرقه بمليارات، يعني واحد من عندهم كان اكثر من 500 مليار التلاعب اللي كان موجود به. وهذا عندما تصل المجرم او الفاسد يصل الى مرحلة سرقه وبث سم المن للمواطن، هذا الشيء تسمينه خطر من جانبين، فساد وسرقة مال عام وقتل ارواح، او سبب يكون في اصابه المواطنين بامراض عواقبها كبيرة جدا.